أهلا وسهلا بكم يا أصدقائي. في إطار استعدادات لفروض المرحلة الثالثة لمستوى الثالث ابتدائي، سنرى الامتحان الأول للدورة الثانية مادة اللغة العربية القراءة، الفرض الأول في الدورة الثانية المستوى الثالث ابتدائي، ما يسمى بفروض المرحلة الثالثة لمستوى الثالث ابتدائي، مادة اللغة العربية القراءة. بالنسبة للقراءة كيكون عندنا نص وأسئلة، نقرأ النص جيدا ثم نجيب على الأسئلة. لكل مهنة قيمتها وفائدتها العظيمة التي لا يمكن الاستغناء عنها، ومن بين جميع المهن تتميز مهنة الفلاح لتكون في مقدمة المهن المهمة، إذ إن الفلاح صاحب مهنة من أشرف المهن وأعظمها، لأنه يطعم الآخرين مما تجود به خيرات الأرض، والذي يعقد صداقة مع الأرض والأشجار ويفلحها لتعطي بائع الثمار يانع الثمار، والذي يخطط الأرض ويرسمها بعرق جبينه وتعبه لينتج للناس ما يأكلون، ووحده الذي تبوح له الأرض بأسرارها ويبوح لها بكل الأمل الذي يحمله لها، لأنه يعرف قيمة الأرض الحقيقية ويعرف أنها تعطيه بقدر ما يعطيها. لهذا تكون علاقة الفلاح بالأرض مثل علاقة الأم بابنها. قرينا النص، عرفنا أن النص كيهضر على مهنة الفلاح اللي هي مهنة شريفة، لأنها كتعطي الثمار، كتعطي يعني الثمار يانع، يعني كتوكل الناس، كتطعم الآخرين. إذن وعلاقة الفلاح بالأرض. نبدأ هنايا الأسئلة والأجوبة. بالنسبة للأسئلة والأجوبة نبدأ بالسؤال الأول. السؤال الأول يقول: ألون العنوان المناسب للنص من بين العناوين التالية: مهنة الفلاح، الأرض، الصداقة، الأم. بالنسبة للنص فهو يتحدث عن مهنة الفلاح، هذا هو العنوان المناسب بالنسبة للنص. إذن مهنة الفلاح، هنايا علونوا مهنة الفلاح. أحسنتم. نذهب إلى السؤال الثاني: أصل الكلمة بما يناسبها، يعني المرادف. يعني ماذا تعني؟ يعني خاصنا نصل كل كلمة بالمعنى اش كتعني، المعنى ديالها، يعني المرادف ديالها. تبوح، يانع، تجود. شنو هي تبوح؟ تبوح هي شنو كتدخل كأشنو تصرح. إذن هنا تبوح تصرح. يانع هنا لأنه يطعم الآخرين، كاين يعني يانع الثمار. شنو يانع الثمار؟ يعني الثمار الناضجة. إذن يانع هي ناضج. تجود الأرض يعني تكرم مما تعطي. إذن تجود تكرم. نعم. نذهب إلى الضد. يعني شنو هو الضد؟ يعني عقلوا على مرادف الكلمة، المعنى ديالها والضد ديالها يعني عكس الكلمة. عندنا الاستغناء ينتج مقدمة. بالنسبة شنو الاستغناء؟ كتستغنى على الحاجة، يعني العكس ديال الاستغناء، العكس ديالها يعني تشبت، يعني كتشبت بهذيك الحاجة. إذن الاستغناء التشبت. ينتج ماذا ينتج؟ ينتج يعني كيعطي، من العكس ديال حنا كاين اللي كينتج وحنا كنستهلكو مثلا، يعني الفلاح كينتج الثمار حنا كنستهلكها. اذا عكس الانتاج هو الاستهلاك. اذا ينتج يستهلك. مقدمه يعني مقدمه الجيش، هي المؤخره، العكس ديال مؤخره الجيش. اذا مقدمه العكس ديالها مؤخره. نذهب الى السؤال الموالي: اكتب 4 كلمات من عائله كلمه يفلح. شنو هي عائله؟ يعني أن ناخذ الحروف اللي هي ف واللام والحاء ونركب جميع الكلمات اللي من عائلة يعني يفلح، يعني الماضي ديالها، المصدر ديالها، اسم مفعول، اسم فاعل إلى آخره. إذن نكتب مثلا، كاين بزاف الكلمات، نكتب مثلا فالح، فالح اسم فاعل. نكتب مثلا مفلوح اسم أرض مفلوحة، مفلوح اسم مفعول. نكتب مثلا فلحا مصدر، فلحا مصدر. نكتب مثلا فلاح، مثلا فلاح. كذلك نكتب مثلا فلاحة، مثلا فلاحة. وممكن نزيدو مثلا فلح الأرض، يعني هنايا ممكن نعملو كذلك فلاحة، فلح، فلح. وممكن نعملو كذلك فلاحة، عملناها. ممكن نعملو كذلك فلاح، ممكن نعملو فلاح،
فلاح، فلاح. هادو كاملين من عائلة يفلح. إذا نذهب إلى السؤال المباشر أو السؤال المباشر. إذا لماذا تعتبر المهنة التي يتحدث عنها النص من أشرف المهن وأعظمها؟ إذا هنايا الجواب غيكون في النص. إذا نحاولوا ناخذوا حيت كاين بزاف ديال يعني الأسباب اللي خلاو يقول الكاتب أن المهنة الفلاح هي من أشرف المهن. إذا نكتب بعضها. رجعنا النص، رجعوا معايا النص وعنشوفوا هنايا. لأنه يطعم الآخرين مما تجود به خيرات الأرض، والذي يعقد صداقة ويفلحها لتعطي يانع الثمار، والذي يخطط الأرض ويرسمها بعرق إلى آخره. نكتب فقط يعني فكرتين أو ثلاثة على حسب. إذا نكتب هنا لماذا تعتبر المهنة التي يتحدث عنها النص من أشرف. لأن الفلاح، نكتب لماذا يعني السبب، لأن الفلاح يطعم الآخرين. نعم، ممكن نزيد سبب آخر مثلا لماذا مما تجود به، يطعم الآخرون يعني مما تجود به الأرض. نزيد مثلا فكرة أخرى يعني ويفلح الأرض، يعني ويفلح الأرض ويفلح الأرض لتعطي ماذا؟ لتعطي يانع أو تعطي ثمار ناضجة، يانع الثمار وينتج للناس ما يأكلون، وينتج للناس، أو هنا راه كاتبينها لأنه يطعم الآخرين وينتج للناس ما يأكلون. إذن ونكتب وينتج للناس ما يأكلون. وممكن نزيدوا أفكار أخرى، راه كلشي كاين في النص. وينتج للناس ما يأكلون. نعم، نذهب إلى آخر سؤال في النص. كيف تكون علاقة الفلاح بالأرض؟ في النص قالوا لنا تكون علاقة الفلاح بالأرض مثل علاقة الأم بابنها، يعني علاقة وطيدة. يعني تكون، نكتب هنا الجواب، تكون علاقة الفلاح بالأرض كيف هي؟ مثل علاقة الأم بابنها. نعم، تكون علاقة الفلاح بالأرض مثل علاقة الأم بابنها. تكون علاقة الفلاح بالأرض مثل علاقة الأم بابنها، يعني علاقة وطيدة. بهذا نكون سالينا تصحيح الامتحان. حظ سعيد للجميع.